أهلا بكم مشاهدينا الكرام وآخر فقراتنا الحوارية معكم هذا الصباح. هنتكلم فيها عن دراسة أمريكية بتؤكد على أهمية تطهير الإنترنت من الرسائل المحرضة وأهمية التوعية، وأن التوعية هي أهم خطوات الوقاية من الإرهاب. كيفية تكاتف الأفراد والمؤسسات الدولية للقضاء على الإرهاب باعتباره ضرورة شرعية وواقعية. حول أهمية التصدي للتطرف والإرهاب عبر الإنترنت والتوعية به، مع الأخذ في الاعتبار التوازن بين حرية المعلومات ومنع الإشاعات والأخبار المغلوطة. بيدور نقاشنا النهاردة مع أستاذ دكتور عادل صالح، أستاذ الإعلام بالجامعة البريطانية بالقاهرة. أهلا بحضرتك. أهلا بحضرتك. كيف ترى هذه الدراسة الأمريكية، وهل فعلا توصلت لحاجة جديدة أو شيء جديد في توصيف حجم المشكلة؟ خلينا الأول نلقي للمشاهد جزء حول مستخدمي الإنترنت حول العالم عشان يعني يبقى في تصور احنا بنتكلم عن ظاهرة حجمها قد إيه. حجم مستخدمي الإنترنت حول العالم فاق 4 بليون أو 4 مليار مستخدم، حوالي 4 مليار و300 مستخدم حول العالم في يونيو 2018. ده رقم كبير جدا. رقم كبير جدا، يمثل حوالي 55% من سكان العالم دلوقتي عندهم القدرة على التواصل والاعتماد على الانترنت كوسيلة للمعلومات وكوسيلة للتعبئة ووسيلة للتواصل. وهنا خطورة الموقف أن حجم المتعاملين يفوق عدد أكثر من نصف سكان العالم، وبالتالي علينا أن ندرك أننا نتحدث عن موضوع مهم وبالنسبة لنا يمثل أولوية في ما يتعلق بوسائل الإعلام بصفة عامة. الموضوع اللي حضرتك أثرتيه اللي هو قضية تنقية الإنترنت من خطاب الكراهية وخطاب التحريض، كل ده مطروح في العالم كله. حتى احنا دلوقتي بنشتغل على ما يعرف بالفيك نيوز او الاخبار المضلله او الاخبار الزائفه، وازاي الاعلام يتجنب الوقوع في شرك النقل من وسائل التواصل الاجتماعي حتى لا يضلل المواطنين. لان حضرتك عارفه ان كثيرا مما يبث وينشر في وسائل التواصل الاجتماعي هو لا تنطبق عليه المعايير، يعني ممكن يكون في أجزاء منه صحيح لكنه لا تنطبق عليه معايير الإعلام بالشكل الذي ندرسه والمتعارف عليه. يمكن كمان هذه الوسائل كمان التواصل الاجتماعي خلقت مناخ أو نظام للتقارب أكثر مع الأشخاص من خلال ترشيحات بعض الأشخاص أو بعض التنظيمات أو الصفحات أو الأفراد. هو زي ما حضرتك بتقولي، نرجع لخطورة الإنترنت والإحصاءات بتقول إيه فيما يتعلق بخطاب الكراهية والتحريض بكل أشكاله. يعني ممكن ده يتدرج من حتى استخدام ألفاظ فيها نوع من التمييز أو الديسكريمينيشن على أفراد تانيين. دراسة نشرها مركز بيو للأبحاث في الولايات المتحدة الأمريكية بتقول إن حوالي 45% من الأمريكيين تعرضوا بشكل أو بآخر لأحد مفردات خطابات الكراهية. فما بالك بقى في بلاد تانية زي بلاد العالم الثالث والدول اللي احنا عايشين فيها اللي معظم الناس أنا عايز أقول لحضرتك بيقضوا جزء كبير من وقتهم على هذه الصفحات. فإذا خطورة هذه الوسائل ترتبط بس معلومات مغلوطة رقم واحد، بس خطاب فيه كراهية وفي تحريض وفي تمييز ضد الآخرين على أسس الجنس أو النوع أو العرق. الخطورة الأكبر هي اللي حضرتك أشرت إليها اللي هي فكرة التعبئة. استخدامات الوسائل التواصل الاجتماعي واستخدامات الإنترنت وتطبيقاتها المختلفة كلها فيما يتعلق بالتعبئة لمجموعات تدعو وتحرض على العنف. يعني هم يستخدموا الأول الوسائل لتبادل معلومات ونشر مفهوم العنف ونشر خطاب كراهية الآخر، مما يجعل أن الآخرين يقبلوا على فكرة التجنيد من خلال هذه الوسائل بشكل أسرع. لأن حضرتك مراحل التجنيد بتبدأ من أن حضرتك تديني معلومات بفكر وتقنعيني بهذه المعلومات وتعبئيني ضد الآخر أيا كان هو الآخر ده، مختلف في اللون في الجنس في العرق، ثم بعد ذلك تكون الأرض مهيئة لأن حضرتك تستخدمي هذه الوسائل لتجنيدي وتعبئتي. وممكن الناس ما تتجندش، بس الناس يستخدموا هذه الوسائل أيضا لتعبئة الموارد، إن هو تبرعات من خلال الإنترنت لأشكال وكيانات وهمية وكيانات
ربما تكون زي ما حضرتك عارفه غير معروفه بالمره، عشان تتفادى العقوبات وتتفادى القوانين وتتفادى يعني قرارات الدوله المنظمه لمثل هذه الاشكال. طب كيف يمكن لنا التصدي لهذه الظاهرة وكيفية الوقاية منها خاصة للشباب؟ هل ممكن فعلا يكون في رقابة على الإنترنت أو مواقع التواصل الاجتماعي؟ هو المطروح بيننا كباحثين حاجتين. في رأي بيقول ان احنا يجب ان يبقى فيه يعني تقنين وعقاب رادع مثل هؤلاء الأفراد الذين يبثون رسائل التحريض ورسائل العنف. بيبقى في صعوبة لتحديد هؤلاء الأشخاص لأن بيدخلوا من خلال حسابات وهمية كمان بالزبط. أو حسابات قديمة. ده التحدي. ما هو زي ما حضرتك عارفة إن إحنا في الإعلام بصفة عامة دايما بنتعامل مع تحديات كثيرة. فأنت حضرتك حتى لو قدرت تطوري آلية للمتابعة والرصد، هم كمان بيطوروا آليات للهروب والتخفي والخداع. فهي عملية مستمرة، لكن المجتمع لازم يفكر في هذه الآليات. الآليات قد تتدرج من ان احنا يبقى فيه توعية بخطورة ما يتم بثه وما يتم تداوله، وان نربي في المواطنين ومن الصغر فكرة التفكير النقدي والتفكير العقلاني، بحيث ان هو لما يشوف او يسمع او تجيله رسائل محرضة أو رسائل تدعو للعنف هو نفسه بيبقى حائط صد أساسي ولا يتقبل هذه الرسائل. وطبعا هنا بنتكلم على وسائل التنشئة سواء كانت المدرسة أو البيت أو الجامعة أو وسائل الإعلام. الحاجة التانية اللي برضو عايزين نركز عليها إن وسائل الإعلام التقليدية ما تتخلاش عن دورها، لأن زي ما بيقولوا وحضرتك دي قاعدة معروفة أن الطبيعة لا تقبل الفراغ. يعني حضرتك لو إحنا ما تحركناش إن إحنا نملأ الفراغ بكل مكوناته الفكرية والسياسية والمعرفية سوف يتحرك الآخرون لملئه، وملئه هنا سوف يتم من خلال معلومات مغلوطة وتضليل وكذب وإرهاب وتحريض على العنف، لأن حضرتك مش موجودة. فهنا برضو خطورة أن تركن وسائل الإعلام التقليدية للمقولة التي تقول أن خلاص نحن أصبحنا أمام غول اسمه وسائل التواصل الاجتماعي لا نستطيع أن احنا نقوم بدورنا، وأن هم في كل الأحوال هيسبقونا. أنا ضد هذه المقولة وبقول أن احنا علينا مسؤوليات. ما هي مسؤوليات الإعلام التقليدي عشان يقدر يستعيد السيطرة ويستعيد القدرة على تشكيل الرأي العام؟ نعم. اتفضلي يا استاذ. يمكن دكتور عادل، الرئيس عبد الفتاح السيسي تحدث في الأمم المتحدة ومؤتمر ميونخ للأمن مؤخرا عن خطورة نشر الفكر المتطرف وهذه الرسائل عبر استخدام الإنترنت ومواقع التواصل الاجتماعي على مستوى العالم. بكل تأكيد، يعني هو زي ما اتفقنا ان الإرهاب يبدأ بأفكار ومعلومات، وبالتالي إن لم يكن هناك ادفوكسي او دعوه متكاتفه من كل الافراد ومن كل الجهات لوقف خطاب التحريض والعنف والكراهيه، يعني حضرتك ما ينفعش تقبلي خطاب كراهيه ضد اخر لانك يعني هو مش متفق معاكي في الدين او مش متفق معاكي في العرق. لازم تكون معاييرنا لرفض خطاب الكراهيه واحده. يعني حضرتك بترفضي خطاب الكراهيه والتحريض على العنف من أساسه بغض النظر هو يخص دين معين أو عرق معين أو مجتمع معين. فدي فكرة يجب أن تعمم. يعني ما ينفعش الغرب يقول لك ما هم يعني طالما العنف مش موجه ليا أو الأفكار الهدامة دي أو خطاب الكراهية لا يستهدف الغرب، فبالتالي أنا ماليش مصلحة أن أنا أبقى متحمس للتعامل معه. أو العكس صحيح، يعني لو إحنا لقينا مثلا خطاب كراهية ضد الغرب وضد الآخر بديانته أو بأفكاره أو بثقافته، نقول لا، ما خلاص، ما هو يعني ما معناها أنا مش هتأذي منه. نعم. يجب أن نكون إذا كنا نتفق على أن احنا نعيش في قرية عالمية ويتفاعل كل مننا مع الآخر من خلال وسائل التواصل ومن خلال تبادل المعلومات ومن خلال الزيارات، يبقى علينا أن نتبنى معايير دولية في وقف خطاب الكراهية زي ما أشار سيادة الرئيس في أن احنا يكون في اتفاق على ما هو خطاب الكراهية وخطاب العنف، مكوناته ايه، وانه ليس من حرية الرأي. لان حضرتك برضو واحنا بنتعامل مع حرية الرأي او الرغبة في التعبير عن انفسنا، وان دي احد
مبادئ الأساسية لحقوق الإنسان يجب أن يكون مرتبطا بعدم ضرر الآخرين، وحريتي تنتهي عند حدود يعني عايزين حرية نوصل الآخر. لنقطة هذا التوازن، يعني حرية إبداء الرأي وحرية التعبير وحرية المعلومات، وأيضا منع الرسائل المحرضة على الإنترنت أو الشائعات أو ما شابه ذلك. هناك في يعني توصية ملائمة خرجت من الدراسات زي ما حضرتك أشرتي، اللي هي فكرة إلى أي مدى يمثل هذا الخطاب عنفا يتسبب في ضرر مادي أو معنوي أو نفسي لمجموعة من البشر. بمعنى إنه لو هو الخطاب ملوش سياق، يعني واحد بيتكلم في حاجة عامة ولكنه لا يدعو إلى تجنيد آخرين، ولكنه لا يعني يتهم الآخرين بأن هم سبب في عنف أو سبب في إيذائه أو غيره، فده خطاب أنا بسميه خطاب فردي ربما لا يدخل ضمن عمليات المنع، وفي حدود معينة ليه. الخطورة ممكن السيطرة عليه. الخطورة تبدأ من السياق، عندما يوضع هذا الخطاب في السياق. إيه السياق؟ إنك حضرتك تبقي موجهاه لمجموعة معينة من البشر، أو حضرتك تحمليه رسائل يعني تنتقد فكر أو دين أو عرق أو ثقافة معينة، أو حضرتك يكون محمل بسياق الدعوة للعنف. ما هو الخطاب ممكن يبقى خطاب هجومي أو خطاب نقدي أو خطاب يعني مختلف. ممكن يكون خطاب كمان مباشر وغير مباشر، ضمني كمان. طب هو ده اللي بنسميه اللودد لانجويج او اللغه المحمله. يعني حضرتك السياق، ولذلك في تجريمه بيخضع للتحليل. سياقه هل يقود الى عنف على نطاق واسع ولمجموعات محدده ويحمل رسائل محدده وراه جماعات معينه بتشتغل عليه؟ لو هو كده لازم يجرم، ليس هناك مجال للتسامح معه. لكن إذا كان في بعض الأفراد من اليمين أو من اليسار اللي ليهم أفكار ربما يعني لا تتماشى مع الفكر العام، فمن باب حرية الرأي أنا ممكن أسيبه يعبر عنها، لكن ليست منظمات ولا تستهدف ما وراء الرسائل زي ما حضرتك قلتي، ولا تكون محملة بأفكار ولا بمعلومات تحض على العنف والتمييز والقتل. محدش فينا هيتسامح مع مثل هذه. واعتقد المجتمع الدولي بدأ يدرك خطورة الفيك نيوز أو الأخبار المضللة، وبدأ يدرك خطورة استخدام الإنترنت في التعبئة والتجنيد لجماعات العنف والإرهاب، ليس في العالم العربي ولا الشرق الأوسط، ولكن أيضا في أوروبا التي تكتظ بالكثير من السكان الجدد أو المهاجرين الذين لهم خلفيات يعني قادمين من مجتمعات ربما خطاب الكراهية وخطاب العنف منتشر فيها بشكل كبير. يمكن كمان موقع مثلا زي الفيسبوك متورط في قضية للحصول على البيانات والمعلومات ونقلها لإحدى الشركات الاستشارية السياسية. كيف يمكن أن نتصدى من خلال التوعية الهامة لطرح البيانات الشخصية للمستخدمين؟ والله هو للأسف موضوع البيانات الشخصية فيه شوية صعوبة، لأن الكثير من هذه الشركات أو هذه المنصات تتطلب منك هذه المعلومات الشخصية. يعني هو قايم في جزء كبير منه على أنه ياخد هذه المعلومات الشخصية عشان عمليات حضرتك عارفة التسويق والبيع والإعلانات والحاجات دي كلها. فهو ما هو قايم مش على الربح في انه ياخد، انت حضرتك بتستخدم الفيسبوك ما بتدفعيش اي كوست بالنسبه له، فهو منين بيجيب الفوائد دي كلها والمليارات التي بيحققها من خلال معلوماتك ان يتم الاستفاده بيها مع اطراف اخرى لعمليه البيع والتسويق وغيره. لكن الخطوره بدات الان، ويمكن حضرتك شفتي الجلسه التي تمت لمؤسس الفيسبوك في الكونجرس الامريكي، وازاي انه بيخضع لمساءله عميقة حول تبادل المعلومات مع شركات سياسية. هنا بدأت الخطورة. نعم. استخدامها في الحملات السياسية ل يعني دعم مرشح على مرشح. هنا بدأت الخطورة، لأن الولايات المتحدة الأمريكية وغيرها من كثير من الدول الغربية، روسيا، الولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا وبريطانيا وفرنسا، أدركت خطورة أن يتم استخدام هذه المعلومات في التأثير على القرار السياسي وبالتالي على الديمقراطية. أصبح التهديد
على الديمقراطية في حد ذاتها. من هنا بدأ التخوف لدى الغرب في ما يتعلق باستخدام البيانات من أطراف أخرى غير الاقتصادية، نعم، أطراف سياسية ده الخطورة. وغيرها. الحديث مع حضرتك شيق وممتع، وأكيد في حلقات قادمة أكيد هنطرح بعض هذه الملفات. احنا في النهاية بنشكر الأستاذ الدكتور عادل صالح أستاذ الإعلام بالجامعة البريطانية بالقاهرة، شكرا جزيلا. شكرا لحضرتك. ومع مشاهدينا نكون قد وصلنا لنهاية هذه الحلقة من هذا الصباح. غدا حلقة جديدة، فريق عمل جديد، لكم منا جميعا كل التحية، إلى اللقاء.